كثرت جناينا، زادت طلايبنا، كثرت جناينا، زادت طلايبنا، وتحزمت عليهن امي بعصابه، وتحزمت عليهن امي بعصابه. ذاك ابويا زعل وسد بابه، هناك ابوي زعل وسد بابه، والبيت خلى من كل احبابه، والبيت خلى من كل احبابه. كثرت جناينا، آخ، زادت طلايبنا. هذا رزق لو حظنا لي مصخم، هذا رزق لو حظنا المصخم، اجيب بهالجناين علينا وكوم. هذا رزق لو حظنا لي مصخم، اجيب بهالجناين علينا وكوم. هنيالهم هنيالهم البدار ما عندهم، ولا كنا كثرة طلايبنا، زادت جناينا. عمي الامام الحسين وعقال زيد الصدر، هنيالهم واللي بالبيت ما عندهم كلمه. عندنا 7 جناين يتعاركن على هاي الفاصوليا، على هاي الفاصوليا تعاركن. شوفوها هاي الفاصوليا ام نقعتهين، يعني بس يجني فورا من 7 جناين. يعني نصيح عليها بغرفتها اللي يقول بالاستعلامات مديرة اعمال بكالوريوس خريج طوش خرماتو، يعني ما من وراها ما من فوقاها. وعدة تنتكل على الثانية، وعدة تقول للثانية فلانة روحي أنا حامل، فلانة روحي أنا بطني، فلانة روحي عند بواسير. وظلين هنا صارت طلايب ومراشة، قلنا شوية صارت بالنعيل وبالشباشير وبالجدورة. والحسين ابوي خطية ذاك اسمع صوت سد الباب ومتحزمت وتغلط عليهن وتسبيهن، فشلتنا وفضحتنا بالشارع. عمي هنيال كام، هنيال البيت الما بي جنة، هنيال البيت الما بي جنة. ايوه شكرا جزيلا.